صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في قناة ملكة كويزين. ولا يا حباباتي راكم تشوفوا هذا الكاك العزيز، هذا لي بريوش كيفاش جات. انا وريت لكم كاع المقادير كيفاش. فوالا شوفوها وسيوها وقولوا لي ولا تحبوا تصوروها في انستغرام، تصوروها لي وتسيوها تقولوا جات مليحه. فوالا يا حباباتي، ولا يا حبيباتي راح نديروا واحد البريوش بالمشماش. فوالا شوفوا هنا 500 غرام تاع الفارينه تي 55. هنا 100 غرام 100 غرام تاع السكر سمول تاع كريستاليزي. مغرفه كبيره تاع خميره الخبز، اون كويير بولونجير ا سوب. مغرفه تاع الملح تاع القهوه، اون كويير كافي دو سيل. 60 غرام تاع الزيت نورمال فيجيتال. 60 غرام de l'huile végétale. un œuf بيضة. 250 غرام مليلتر تاع واش يقولوا تاع الحليب دافي. والمشماش ابريكو. يلا هو انا حندير كلش على خطر هنايا. فوالا ندير الخميره، ندير الخميره وندير السكر وندير الملح. في جنب هنا ندير الملح وندير الحليب. نشيل هذا باسكو فيه بصمه. ندير الحليب الدافي، نخلطوه هكذا باش ما يلصقليش يا تجي لاصقه تجي تلصق بزاف. فوالا كتلصق نحركها هكذا باش ما تواسيليش. الزيت وهذيك الحبه تاع الدجاج ابخي كيدور شويه. فوالا خليه يدور شويه هكذايا. ابخي نضيف لها الحبه تاع البيض. الزيت 60 غرام تاع الزيت. فوالا فوالا حنرقد الفرينه. شوفوا بزاف الفرينه باش ما تلصقش هكذا. ونريحها ونحيها هنا هكذا. فوالا تلصق بزاف، كولونت تري كولونت، لاصقه بزاف. قلت لكم لاصقه تلصق بزاف. الوغ هكذا تري كولونت لاصقه، مقولكمش كيفاش تلصق. فوالا تلصق، نتوما تعرفوا كيفاش ديروا. فوالا تري كولونت. فوالا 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 تري كولونت باش تلصق. الله غالب هكذا.
ندير لها الفرينه هكذا هكذا، نديروها تخمر. فوالا نديروها تخمر هكذا، نديروها تخمر المره الاولى. ولا يا حبيباتي شوفوا انا خصت الاخر تاع الروبو لازم نتمسح تم هدايا. لو كان ندخلوه يدي بلاك لازم نمسحو تم. علاش اللي يقطع غير شويه هكذا ونمسحو، سينو يقعد دي بلاك، سينو غاز دي بلاك. فوالا تم نمسحو. ان بليس جي با دو بلاص، ما عنديش بلاصه باش درت دو باك انا هنايا. الوغ كي درت دو باك ما نقدرش نعمر الماعن هنايا، ولا داك قلت فيسيل ما نحبوش باسكو جو سيبارا الماعن نغسلهم تم ونواسيهم تم. ما عنديش ماشين لا ماشين فيسيل باسكو جي با بروغرامي. النهار الاول كي درت الكوزينه كنت الله الصحه والدنيا الوغ لا ما نحبش لا ماشين. شي با تجيب لي ربي ما تغسلش مليح اكسيتيرا. مي دوكاتيك ندمت لي ما درتهاش. مي دوكا سا سي دوكاتيك ما نقدرش. دوكا صاي دوكا راك حتى بلاصه وين نديرها. فوالا انا غسلتو كاعيتيك. فوالا كنت تشوفوا نمسح فيه. فوالا دوك ندميت ما عندي ما نقدر ندير. فوالا نزيد نمسح هاد التبيسيه هاديه، نزيد نمسح هذا كروشي تاع لو كروشي تاع اسمو. ونكمل نغسل دوك المواعيد هذوك. فوالا نكمل نغسلهم. فوالا الصواب تاع الفارينه فيها غير فارينه برك هكذا. نكمل هذا باش نرمي. نغسل هاد البيسيات هادو اللي درت فيهم كاع لي زانغريديون تاع واسمو هكذا دقيقين. غير درت فيهم الملح و لو سكر اكسيتيرا باش بوغ لي ميزور سي تو سون بروبر هكذا. هيا لازم نطيبو نغسلو سينو ما سافا با مارشي. انا هكذايا كل يوم هكذا، كل يوم رمضان ولا الفطار ولا كل يوم هكذا لازم نطيب ونغسل ونمسح ونخبي باسكو سينو لا باغاي هنا عندي. فوالا هذا لا كوبات اوسي هكذا نحيلها. هذه العجينه هذه لاصقه فيها ما بدا يتخمر هذيك لا بريوش ما بدا يتخمر ليه. فوالا هكذا انا ما نحب ندير الرغوه، ما نحبش ندير رغوه في ليان ولا عندي ليانات مي ما نحبش انا رغوه وحده. نحب هكذايا الشاف حتى نديرو رغوه هكذا. ها صنفوق هكذا. هادي كاسونه في الشدد وصلت فيها الاخر الحليب. هكذا لا كاسون نواغ. ناخد تاع لي ميزور اللي تاع الخل لازم نغسلهم وحدهم. فوالا تاع لي ميزور mesurer le lait, le الزيت. فوالا نميزوري فيهم تاني كنغسلهم هاكا تشوفوا. تاع ميليليتر تاع 100 غرام. فوالا غادي نروح نرميها. هادو نغسلهم
هذه الزيت نغسلها تانيك، نغسلها ليش هنايا هي هكذا. الفور هاو سخون، هذه كي فرغت الزيت لازمني هكا وسي نغسلها. كلش نغسلو، حناش تمنسيق كلش نغسلو، كلش نغسلو. حاجه اللي تلاش كاع نغسلها، علاش الدور اللي هنايا هكا. هادو وسي نغسلهم. هذه حتى هذه نمسح بهم. كيقطروا نمسحهم. كيقطروا نمسحهم كاع هاديك. فوالا هادي التشويلقات. هاكا حنا بالتشويلقات، هاكا حنا بالتشويلقات نهار كامل. والله هادوك يقطروا دوكاتيك نزيد نمسحهم. ابخي مازال لا سويت تاع الماعن. هادي هكذا فوالا. هذا الفينيغر يتخبى في بلاصتو. هادو هادي نديها ليها تنشف ليها كاين سميشه. ابخي اش مازال لي هادي هكذا. هادو لو بلاصتهم نخلي منبقاش نخلي فوق اللي فيا نخليه الحاله هكذايا. لازم كلش يولي لبلاصتو، كلش يولي لبلاصتو. فوالا هادي اوسي هكذا كلش يولي لبلاصتو، كلش يولي لبلاصتو. منخليش انا الدنيا دايره بيا هكذا. غير فات هادو لو بلاصتهم فوق. فوالا يبرقوا. انا كلش انا جامي ندير الغوا ونغسل بها كاع الماعن. جامي. شوفوا ما شوف شامي يشعلوا. شوف انا هكذا طبيعتي. ما الطبيعه تاعي هكذايا. كل حاجه كل ماعون ندير له الصابون هذا باش يقعدوا يبرقوا. يقعدوا شوفوا يقعدوا ما كان فيهم ني اللي تخاص شوفوا يشعلوا. فوالا هذا ندير بلاصتو. ابخي لا سويت نزيد تاني كي نكمل زاني نغسل الماعن ونردهم بلاصتهم هكذا. هادو لو بلاصتهم هنايا هذا بيان اورغانيزي. هذه لا كوبات اوسي هكذا. هادو اللي درت فيهم كاع يتيك لي ميزور هكذا كاع يتيك يتمسحوا ولو بلاصتهم هكذا. فوالا الزيت هادي تولي بلاصتها.
غنولي معاكم. فوالا دوك راني رايحه ندير هذا، هاو خمر، هاوليك البريوش هذا هاو خمر، راني رايحه نديرو هنايا. فوالا حنديرو هنايا هكذا. وتشوفوا كذا، ونرفدو بهاد واسمو هكذا، هكذا نحيلو هاد الفرينه هادي شويه هكذا، شوفوا هكذا وحنحطو هكذا. شوفوا حنحطو هكذا، ونخليه يخمر دوزيام فوا هنايا شويه هكذا، نخليه يخمر. يخمر ومن بعد نولي معاكم. ولا يا حبيباتي كي خمرت الخمره الاولى ما كفانيش المعجون تاع المشمش، زدت تاع لي فراز. فوالا ديروا لها هكذا سور بابيي سيكوريزي هكذا تاع المشماش اللي تحبوا. راني خلطتها بوكا ولا تشا. فوالا هكذا ابخي قلبوا كتقلبوا هكذا. هكذا هكذا هكذا. هكذا ترفدوها هذا هكذا وتحطوها لداخل تزيد تخمر. هنا ندخلوها تزيد تخمر مرقة. اسمع راني سلكتها وراهي طيب انا كي الحمارة. فوالا دوك نزيد نخليها تخمر شويه ومن بعد نشلطها بالموس، نشلطها بالموس وندير لها الكونفيتور والسكر كلاص من فوقها. فوالا
فوالا. دوك راني شي با ولا خمر ولا ما خمرش هي الحال. فوالا ديروا له هكذايا قطعات هكذايا بالموس. الموس يكون شويه ماضي هكذا. لا بروفون هكذا. ابخي تزيدوا له هكذا، تزيدوا له هكذا، تزيدوا له هكذا. تزيدوا له هكذا. تزيدوا له هكذا. دوك نشد هذه، نشد هذه لا دوي، وندير المعجون بيناتهم هكذا. ندخل المعجون هكذا. هكذا لابوش تاعي ماشي مليحه. البوش تاعي ماشي مليحه. يلزمها بلا لادوي، وانا كون ما عنديش لادوي هذيك لابوش ساكن شي با بوشات بوشات. فوالا لازم نتقبها باسكو لا باش نشاهدو. فوالا هكذا. مي انا دوماج ما عرفتش كنت ما حبش يخرج، ما حبش يخرج، حبش يخرج. هذه بوشه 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 هذه شوفوا ما حبش كاع يخرج، باش ما حبش كاع يخرج. باش دوك نديرو باش شحال نديرو دوك. ايوي جي با دو دوي انا كيما تاع البلاد هذوك جوني با دوك ندير بالمغرفه شي با لا فوالا هكذا باش تحبوا ندير هكذا. راكو تشوفوا فيا جي با لو شوا هكذا. لو شوا ندير هكذا. دوماج ما كاش لادوي، هذا يلزم غير وحدها بلا لابوش بلا لادوي. وانا كوم جوني با هنا ما كاش. جي با تروفي هنايا حبس عليهم ما صبرمش. جي با تروفي هنايا هنا ما صبتش. الوغ ندير بيدي هكذا دوكا
واش ندير؟ لا غادي سمحولي الخدمه تاع سي با خدمه بروبر. لازم لادوي غير ما عنديش، لازم غير لابوش لادوي نو. انا نديرها كي ما عنديش هذيك لابوش نديرها بلادوي. درتو لها السكر هكذا ولا السكر هكذا سكر كلاص. نزيد نفرغ شويه تمام. هذا ديروا على 40 درجه ولا 45 نتوما والفور ديالكم، فاهمين؟ فوالا هكا ندخلو للفور. واش ندير؟ نقطع شويه هاد باش نقطعها شويه ولا نقلبها هكذايا. بسم الله. لا وندير لا مينوتري 40 مينوت. ندير لا مينوتري 40 مينوت. من 45 40 دي 40. ولا يا حبيباتي واش نقول لكم؟ باسكو عندي الملاقه ديال الدراري خصنا نهضر بالعقل. ماذا بيا نتقاسمها معكم ولا كنت تبعوا فيا تبارك الله فيكم. ما بقى لي غير نقول لكم ابونيفو لاشين ملكه كويزين، رصوا على الجرس وما يلحقكم كل جديد، والى اللقاء وتبارك الله فيكم ويعطيكم الصحه.